بوسه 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 بوسه. هذا من لك ويوسف؟ هذا من عند الدكتور ابو علي الصايغ. شوف شوف تحت تحت. هاي علاقة حب بيني وبينه. شوف شوف شلون ازنطه كذي. يلا بوسه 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 بوسه. شوف شوف انتاج اي سنه هذا؟ هذا تاريخ ميلاده نفس تاريخ ميلادي 28/4/2015. اي عدل صح. اي هذا وطير هذا. اي انتاج كويتي ها؟ هذا انتاج ابو علي الصايغ والقلاف. أي مزرعة الصايغ والقلاف انتاج الكويت. 4 طيور تحصل عنده. شوف الله يحفظك. ما شاء الله لا اله الا الله. تعال سو بوسه بوسه.